السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده فيديو جديد عن الصواني بتاعة المطبخ. اول طقم عندي، انا هدخل في الموضوع على طول عشان مطولش عليكم. بس اول طقم عندي اللي هو الطقم المدور العادي ده، 3 صواني احجام مختلفة. الماركة بتاعته اسمها مكاوي، برضو ألمونيوم نظيف. ده كان عامل 65 وتقيل خالص. الطقم التاني عندي اللي هو الحوض، الصواني المربعة. الحوض دي 3 برضو اسمهم رحمة، وادي الكرتونة بتاعتهم. برضو كان في حدود 65 برضو. وطقم صواني البسبوسة برضو تقيل خالص وألمنيته كويسة، اسمه بنت الأصول. يعني مش عارفة الماركة دي انتوا تعرفوها ولا لا، بس هو ماركة كويسة خالص. وكمان جالب الكب كيك ده اللي متبهدل خالص من التراب والركنة. ده كان ب25 أو 35، أنا مش فاكرة سعره بالظبط لأن كان معاه حاجات كتير مش فاكرة الأسعار. وكمان طقم الصواني اللي هو السيراميك اللي بيتفتح بيوسع ويدير ده، 3 أشكال. الجلب ده شكله، في نوع لونه رمادي كده ارخص من ده، بس ده يعني قالولي ان ده احسن. وفيه المدور وكمان المربع. ده كان عامل 110. العادي التاني كان بحاجة و80، مش متذكرة كام و80 بصراحة. وكمان عند الاطباق اللي هي العادية اللي استانلس في الاستخدام اليومي في البيت لينا احنا يعني، جايبة من كل الاحجام، ستات واتناشرات. يعني الصغير خالص ده جايبة 6، مش فاكرة اسعاره ايه. وده 6 برضو. وده كمان 6. وده 6، انا مش فاكرة الاسعار بتاعتهم كام. والحجم ده 6. الحجم الكبير ده برضو 6. وجايبة طبقين ألمونيوم كده لو حبيت اجري فيهم حاجة او كده. والطبق الاستانلس ده لو حبيت ان انا اعمل فيه اضرب فيه حاجة بيض او كده هينفع. وكمان المصافي الاتنين دول، دي كانت الواحدة، دي كانت الصغيرة دي ب45 والكبيرة ب75، مش عارفة دلوقتي الاسعار ايه. ده بالنسبة للحاجات اللي بنستخدمها العادية في المطبخ، الألمونيوم العادي او الاستانلس العادي اللي مفيش بيت بيقدر يستغنى عنه بصراحة. اكتر حاجة عملية للاستخدام ونضيفة. بس وده كان الفيديو بتاع النهاردة، ويا رب يكون الحاجات عجبتكم واسعارها كمان عجبتكم.